لا انا ما انا قلت لك انا لم انافق، قلت الاسعد، قلت الانسان هو دير مايك، يختار دير ماذا مايك يريد. دير مايك. اذا كنت تريد السب دير مايك سب، واذا كونغستر. كنت تريد الحيوان ما حاول. ما ما انت ما تختار. مايك كونغستر، دير مايك، دير مايك هكاك. نظموا شويه الله يرحمه، راه ماشي في الزريبه، راه ماشي في الزريبه. ليكن في علمك يا كونغستر اننا الان بصدد تاسيس منصه جديده لاسعد الشرعي، سوف نسميها زاويه اسعد الشرعي. ادخلها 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 مهبول تخرج مكمول، وجد راسك. الله يهديك يا صاحبي. كشفت المشروع عاد، انا كنت عامله سريا. لا خدانا راني موجد لوجيستيك، بديت نوجد الحبال والسلاسل والاوتاد للربط. طيب شوف صراحة هو احنا منين نبغوا نتكلموا في هذه المسألة خاصنا نكونوا براغماتيين، لأنه في 60 سنة الماضية فعلا المملكة المغربية منذ الاستقلال مرت بسنوات حرجة أو بمراحل وفترات حرجة وبمخططات حرجة، كان من جملتها الانقلابات، كان من جملتها المؤامرات، كان من جملتها انشقاقات لتقسيم المغرب والإطاحة بالملكية، وهذا شيء مشهود له. وتبين مؤخرا من شهادات ومذكرات لمن عاصروا او لمن كانوا من المخططين والمدبرين الكبار لهذه المشاريع الانقلابيه وهذه المخططات، فعلا كانت هناك ايادي جزائريه، كان دعم جزائري، كانت هذه الامور واضحه ونعرفوها، ابتداء من سنه 1963 لانقلاب 71 لانقلاب 72 لمحاوله الثوره 1973. لا لحظه شيخ البدو، انقلابات نعم. ممكن انا اركز على مساله الشارع. الشارع اولا تغيرت المنهجيه او تغيرت المخططات، وسوف اسرد لك من القريب العاجل. مرينا بمرحله ما يسمى بقديميزيك في العيون. قضيه قديميزيك كانت مطالب اجتماعيه فعلا، كانت اخطاء اداريه من السلطه، هذا شيء معروف، وحنا نعرفوا السلطة والسياسيين في كل الدول يماطلون ويراوغون في المطالب الاجتماعية، هذا الشيء معروف في كل دول العالم، هذا ما لا غبار عليه. ولكن كان التدخل المباشر لقيادة جبهة البوليزاريو وراءهم الجزائر، لأننا نحن أرصدنا أو كنا حضرنا لعدة لقاءات لمحاولة التسوية، وللأسف الإخوة الآن اللي مسجونين اعترفوا بأنهم تلقوا أوامر مباشرة من البشير مصطفى السيد، أوامر مباشرة آنذاك من وزير الدفاع ولد البوهالي، وهذا نعرفوهم ناس يخدمون الأجندة الجزائرية مباشرة. أتى بعدها ما يسمى بالربيع العربي أو ما يسمى ب 27 فبراير وكشفت 27 فبراير، وحركة ما يسمى بالعدل والإحسان. أتى من بعدها حراك الريف وكشف من كان وراء حراك الريف. الآن أتت القضية الفنيدق الأولى، وحنا عرفنا من وين اتى. يعني حلو جميل انك تذكرنا هذا المحطة، يعني هناك سوابق للتأثير على الشارع المغربي. ليست هنالك بصمات واثار ودعم مباشر من الاجندة الجزائرية، وهذا شيء معروف. مثلا احنا لا ينجو للرأي او الرأي المخالف في وسائل التواصل الاجتماعي، من اسفل القاعدة الهجوم على المغرب وعلى المملكة وعلى الملكية خصوصا، لأنه اليوم صباح اليوم أصبح منشور أن هنالك اقتحام للقصر الملكي بتطوان. الله أكبر. يا اليوم بالإضافة إلى خلي احنا ما نذكروا انفجارات آسني أو انفجارات مراكش 1994، إلا أن هذه الظواهر منذ 3 أشهر قام الجيش الجزائري والأجهزة الأمنية الجزائرية بلم أو بجمع كل من هو المهاجرين السريين اللي ينتمون لتشاد والنيجر، وتم جمع ما يزيد على 1000 مهاجر من تشاد والنيجر بالخصوص، وشحنهم في شاحنات عسكرية ورموهم على الحدود الصحراوية الجنوبية، الحدود الجزائرية التشادية والحدود الجزائرية النيجيرية، لا ماء لا طعام
لا دواء لا شيء، وتركوهم سهم ضياع في الصحراء والخلاء، ولم تتحرك أي وسيلة من وسائل المنظمات الإنسانية أو أي صحيفة دولية أو أي منظمة دولية للأسف. منذ سنوات شاهدنا أن الحاضنة الأكبر لتجارة الهجرة البشرية والملعب الكبير الذي أصبح أرضا مشاعا لتجار المخدرات والمهربين كانت دولة ليبيا يا أسعد الشرعي، ونحن نعرف هذا. كيف كانت دولة ليبيا؟ انظر دولة ليبيا حاليا كيف هي حينما تمكن المشير خليفة حفتر من ضبط الأمور، وأصبحت حتى التقارير الدولية من الأمم المتحدة ومن الاتحاد الأوروبي ومن مجلس الأمن ومن الانتربول تقول أن ليبيا أصبحت آمنة، ربما آمنة من حيث الاتجار في البشر. طيب. الهجرة السرية أصبحت آمنة. اسمح لي، يعني أنا أسمع دائما المغاربة يقولون أن الجبهة الداخلية المغربية متينة ولا يؤثر فيها أي غزو خارجي ولا أي تأثير خارجي، وأنت الآن تقول العكس، أنه ثبت في عدة مراحل أن هناك تم تجيش الشارع المغربي. يعني هل وصل الحال إلى هذه الدرجة أنه ممكن تحريك مجاميع في أي مدينة من المدن بهذا الشكل عندكم؟ هي ليس الهدف ولكن الوسيلة. لا ننسى الآن يا أسعد الشرعي أنه الهجرة السرية لم تعد وسيلة لكسب الرزق، بل أصبحت فكرا للأسف مثل الإرهاب. الآن الهجرة السرية أصبحت فكر. لا ما خليك من الهجرة السرية، خليها على جنب. الآن هذا انقلاب واقتحام القصر والخروج الساعة كذا يحددوا لهم الساعة كذا. طيب هل دولتك أنت كمغربي يعني تقول لكم أنه في خطر على الدولة، في خطر على الشعب، هناك هجمات، أم أنكم فقط أنتم تكتكون تتكلمون؟ أنا سأكشف لك المستور. مررت لك بمراحل تاريخية، ولكن الدولة المغربية ذكية والنظام المغربي ذكي والمؤسسات المغربية هنا تؤكد لك أن المملكة المغربية دولة مؤسسات وليست دولة كلام فارغ أو خرجات إعلامية فارغة. مثلا أحداث القرقارات كانت شنيعة إلى درجة لا توصف، وكانت قدرة التحمل الجيش المغربي في تلك المنطقة لا توصف، قدرة من الصبر والجلد والتحمل. ولكن ما بعد أحداث القرقارات من الذي كسب؟ الذي كسب هو المملكة المغربية، لأنها كسبت منطقة مؤمنة، كسبت حدود دولية أصبحت لديها المصداقية دوليا، كسبت الرأي العام الداخلي، وتأكد لنا أن الدولة العميقة في المغرب أو المؤسسات الرسمية في المغرب هي مؤسسات ذكية وتعمل بصمت ولا تعمل بغوغائية ولا خطابات غوغائية. أوكي. لحظة، هل أنت كمغربي هل تشنون حملات للتأثير على العقل الجزائري مثلا؟ هل أنتم تمارسون نفس الأسلوب أو مثلا كدفاع أو هجوم؟ هل لكم محاولات في هذا الأمر أنكم تؤثرون على كونغستر والأمير وهذا العقرب، تغيروا أفكارهم، تفهموهم حاجات، ينقلبوا على نظامهم؟ هل تمارسونها؟ هل لكم هدف؟ هل هذا من أهدافكم؟ أولا تكلمت عن العقل الجزائري. للأسف نحن هنا نبحث عن العقل الجزائري أولا. أين هو العقل الجزائري حتى نتفق معه أو نختلف معه أو نؤثر عليه؟ ما دام هذا العقل الجزائري خانع للاستراتيجية العسكرية، خانع للضباط، لا يحرك ساكنا ضد ما يقع في دولته، فكيف لي أنا أن أقنعه؟ كيف لي أنا أن أؤثر عليه؟ ليست المشكلة في الآلية، المشكلة عند القناعة الشخصية. لا توجد مثلا لدى كونغستر، لا توجد لدى سكوربيون. وأنا أتحداهما هنا. منذ 3 أيام تم قتل قائد الدرك الوطني الجزائري يحيى الحاج. هل تكلمت الصحافة الجزائرية عن هذا الموضوع؟ هل المؤثرين الجزائريين ناقشوا هذا الموضوع؟ لأنه في ظرف 6 أشهر يقتل قائدين للدرك الجزائري، يحيى الحاج واللي قبل منه ذبح من الوريد إلى الوريد. هل يعقل أن يقتل جنرال في دولة عسكرية بهذه الطريقة؟ أن يذبح من الوريد إلى الوريد، هذه مسألة خطيرة. إذن هنالك صراع داخلي، هنالك تجاوزات داخلية، وهنالك جبن وخضوع داخلي.
سؤال أخير، يعني عندما يطلع شنقريحة يقول يعقد مؤتمر لحماية العقل الجزائري، وأن هناك استهداف للذهنية الجزائرية والوعي الجزائري، من يقصد؟ إذا لم تكونوا أنتم فمن؟ خرج شنقريحة بهذا الخطاب، وبعده بيومين أنا كنت أتابع الأخبار، وللأسف تصفحت القنوات الإخبارية، وكنت أتابع قناة دي دبليو الألمانية جايبة لقاء بالعربية فيه أساتذة جزائريين جامعيين، وتكلموا عن نفس المشكل، على أن الجزائر مستهدفة بواسطة وسائل التواصل الاجتماعي. بعدها بيوم خرج وزير الإعلام الجزائري بنفس الدباجة والجملة: الجزائر مستهدفة من طرف وسائل التواصل الاجتماعي. بعد ذلك خرج المتكتكون بونيف بوسديرة وهلم جرة. إذن هذا الرعب الجزائري من النقاش على وسائل التواصل الاجتماعي، هذا الرعب الجزائري من التواجد المغربي او تواجد المغاربه على مستوى وسائل التواصل الاجتماعي، يبني عندهم او يولد او يؤكد خوفهم من المتكتك المغربي، خوفهم من المؤثر المغربي، خوفهم من كشف عوراتهم امام الشعب الجزائري، ومحاوله. احنا فعلا اثرنا على المواطن الجزائري، اصبح المواطن الجزائري يناقش معنا بعقلانيه، اصبح بعض الاوقات تاتيه تلك الفوبيا وتلك الحاله الاضطرابيه الهوائيه من سب ولا والمغرب وانتم بلاد وانتم بلاد كذا، ولكن حينما تفوت العاصفه يعود الى الواقع. تفضل. لو تلاحظ انه في بدايه التيك توك، مع احترامي للاخ هذا العقرب والامير كونغستر، والله ما كنا نجد ولا جزائري واحد نستطيع ان نتعاطى معه، ولا واحد. كلهم كانوا يدخلوا يا يسبونا يا ينحوا السروال الان ما شاء الله شويه بيني وبينك فهموا البرنامج، و يعني وصلوا لقناعه انه لابد نتعامل مع الناس، نطلع نسبهم ونطلع، ما هذه ليست طريقه. فهذا ربما هو الذي اخافهم، انه هنالك من اعترف ان هنالك اخطاء في الدوله الجزائريه، هنالك اعترف ان هناك من ساهم في وقف عجله الدوله الجزائريه منذ الاستقلال، كاين اللي اعترفوا لنا حقيقه بها وحنا نعرفوه. ولكن كيف قلت انت، الحمد لله ارطابوا واحد شويه، ارطابوا وغادي تفتح الزاويه وغادي يجيب الله التيسير واللي ما برا. لا أريد أن أقول أنا لا أريد أن أقول أنهم ارطابوا، لكن نقول أنهم وصلوا إلى قناعة أنه لا بد أن يغيروا أسلوبهم. نقول هكذا، أنهم وصلوا إلى قناعة أنه هذا برنامج مفتوح وفيه منصات قوية وفي حوارات فاضحة، ولا يصمد إلا صاحب الرأي وصاحب الحجة وصاحب المرجع وصاحب الكلمة. فقالوا لا بد أن احنا نهدى، وحتى يكرهوني أنا كراهية الموت، ومع هذا يأتوا عندي، لأنه يجي يقول لك هذه منصة أنا لازم أستغلها، أنا ما عندي خيار لأني أستغلها، لأني منصة مفتوحة في الشأن الجزائري والشأن المغربي، وأنا أحييهم على هذا الأمر حقيقة. يا سد المايك بلع. شكرا لك يا الحبيب الغالي. خياط بمخياط والبقية الذي رافعين، بس نأخذ هنا ونفرق أماكن لكم تطلعوا، والجيرين ام براود كلكم تطلعوا إن شاء الله. تفضل يا عقرب، ثم الأخ سالم. السلام عليكم أسعد. وعليكم السلام ورحمة الله. يا أخي شوف، أنا ماشي من اليوم من اللي نطلعوا عندكم من منصة، أنا كنت نطلع عندك قلت لك من المجموعة الأولى. نعم. قبل ظهور هذا شيخ البدو أو غيرهم، نحن من متابعيك الأوائل. نعم. عمرك ما سمعت منا سب أو شتم أسعد؟ لا نقصدك شخصك، لا نقصد شخصك أنت أبدا. وانا عندي، شوف، انسان باش ما يكونش منافق، انا عندي منصات كنا نكون زعما نجول في التيك توك، نتلقى منصات مثلا مثل هذا الخياط بومخيط كان معاه بعدها شيخ البدو راه هنا في المنصه، مطلع 5 نساء ويسبون في الشهداء والجماجم، ويطلعوا الجزائريين يدير لهم كتم ويقول لها غير من تحت السروال، غير من تحت السروال، نيكموك نيكموك نيكموك. هذا الخياط بومخيط، وها هو هنا راك معك شيخ البدو. طيب اللفظ هذا لا اسمح لي اسعد، على بالك درك هنا اسعد، كلمه نابيه، هذه كلمه نابيه جدا. ايوه انا عارف، كلمه نابيه جدا يا اخ اسعد. تلعبوها ملائكه،
تلعبوها لا ملائكة. لا لو سمحت، شوف احنا مع حتى عائلتنا يا اخي، احترم راسك. اصبر لا انت اول سبابه فليتوكس. لا يا اخي لو سمحت يا اخي، شوف اخي اسمع، سد المايك يا عقرب. شوف انت هنا تعرف جوي، انا تعرف جوي وتعرف طريقتي. اذا هناك سب في لايفات اخرى انا لست مسؤولا عنها، انا لست مسؤولا عمن يسبون في اللايفات الاخرى. انا ما يهمني هو انه يلتزم عندي ومرحبا به. انت الان شوف تلفظت بالفاظ، والله العظيم اذا في واحد جالس مع مرته وعياله بيقفل البث من تحت راسك يا اخي. اذا انتوا اذا اذانكم يعني تتقبل مثل هذه الالفاظ، مو كل الناس مثلكم. انت الان نطقت كلمه جسمي يقشعر وانت بتنطقها. حتى لو انك تنقل ما يقولون ما يصح، ما تنقلش هذا الكلام البذيء على لسانك. رجاء ادخل في ما عليك من حساباتكم وخلافاتكم في اللايفات الاخرى، لا تجوا صفوها هنا. الخلاف عند الخياط مو مخيط، روحوا عند الخياط مو مخيط، روحوا سود ولا رماد عنده، ما لي علاقة. أنا هنا عندي جوي، أنا أناقش محور من يستهدف من هل العقل الجزائري مهدد بالاختراق أم العقل المغاربي، وهل هناك استهداف ومن يستهدف من. معارككم الجانبية سدوها بعيد عني أرجوكم. أنا لي جوي الخاص، وفي ناس محترمين بيشاهدونا، وفي عائلات محترمة، وفي نساء، وفي أمهات، وفي بناتنا. فرجاء لا تشحنوا الجو بهذا المفردات ولو على سبيل النقل. كمل يا أخينا عقرب. أعتذر أستاذ أسعد، اسمح لي على هذا الكلام القادم. شكرا. والله العظيم مشي من طبيعتي، ولكن هذا يجروك في الكلام، وهنا يجي يتملقون بالكلام والآداب ادخل في الموضوع مباشرة. المهم أسعد، هي غادي نفكك لك أنا الشفرة نتاع خطاب قائد الأركان سعيد شنقريحة. هو كان يبلغ الرسالة، يوجهها للشباب، سيتادير كما نقولوا يوعي لهم العقل نتاعهم بأنهم هناك أناس ينتحلوا شخصيات ليبيين، سوريين، لبنانيين، مصريين، تونسيين، وهما ينتحلوا الشخصية باش يمروا المغالطات ويكثر الشحن بين الدول الجوار. هذه راها مفهومة أسعد؟ هذه رسالة يعني هو يعمل لكم وقاية يعني لا أسعد، لا اسمع لي أسعد، هو ماشي وقاية، هي وقاية. يقول لك أنا فهمتك، فككت لك الشفرة. هذيك الرسالة موجهة للشباب الطائش تاعنا اللي يطلع هنا متشنج يسب، ردة الفعل تاعه تكون غير لائقة في الحوارات، في النقاش. أعطاهم رسالة تعبر بالعربية الإنسان الجزائري يأخذ الحذر تاعه، ماشي من هب ودب يطلع بصفة مثلا باسم دولة تونسية أو باسم دولة ليبية أو باسم دولة أخرى. لا غلط يا هو الهدف تاعه. أنا اسمح لي غلطك، أنا هنا سأغلطك، اسمح لي أقول لك أنت غلطان. أنا أعتقد والله أعلم أنه تبون وشنقريحة تأذوا كثيرا من مواقع التواصل الاجتماعي. لا أسعد، لا اسمعني ليش لا ايش فيك انت؟ هو يتفرغ يخلي الملفات القويه تاع ما بين الدول حبيبي ويتفرغ للتيك توك. يا اخي احترم عقولنا أسعد، احترم عقولنا. انا ساحترم عقلك بس خلني اكمل الفكره. لا تستهين انت بمواقع التواصل الاجتماعي. مواقع التواصل الاجتماعي تسقط دوله وترجع دوله. صلي على النبي. رؤساء الدول يغردوا في تويتر. ترامب يعني يصدر قراراته في سد المايك يا اخي، سد المايك لانك بتشرب سده وانا اتكلم، سده اي يعني لماذا تستهينون؟ انا اقسم لكم بالله وهذا رايي الشخصي، غلطوني، اخطر شيء ظهر مؤخرا على القاره والقوه الضاربه هو هذا التيك توك. هذا التيك توك هو اخطر شيء طرأ عليهم. شوفوا الصحافة، عندهم صحافة، أنت ممكن تكتب مقال، هم حتى لو يستأجروا كاتب يكتب مقال، تغرد تغريدة هم يغردوا 1000 تغريدة، تعمل مقطع في اليوتيوب يعملوا لك مقطعين في اليوتيوب. لكن الحوارات الحوارية، أنا الآن أكلم جزائري والجزائري يكلمني. هنا ظهرت
سوءة الأمر أنهم ضعاف جدا، ما كانوا يستطيعوا، وبدأوا الجزائريين شوية يهتزوا، وبدأوا ناس يهربوا، وبدأوا ناس كده يفهموا. وأنا أعتقد أنه من وجهة نظري، وأنت ما تستهين بمواقع التواصل الاجتماعي، ما تستعين، لا تستهين بها والله أنها تسقط دولة وترجع دولة، وخصوصا القوات الضاربة. أكمل يا أخي، كمل دورك. معك في هذه النقطة، أنا معك في هذا. الإعلام يلعب دور، الإعلام يلعب دور، ما نقولوا ما يلعبش دور، ولكن احنا كما نشوفوا في الواقع، في أرض الواقع، مثلا هاد الناس اللي شنو حرب هذه في التواصل الاجتماعي، السوشيال ميديا هذه، في تيك توك، اليوتيوب، في الفيسبوك، في التويتر، في أي مكان من التطبيقات هذو اللي راهم على السوشيال ميديا. رانا نشوفوا العكس. مثلا هي صارت تفجيرات هذه تاع الهروب الجماعي في المغرب، قال لك الجزائر، المخابرات الجزائريه اخترقت لنا المملكه وهي اللي دارت هذا الشيء، وجابوا امراه مغربيه قال لها قولي باني جزائريه، وهي رانا جبنا احنا المعلومات تاعها بانها كتشتغل في الشرطه نتاع المخزن. قال لها انت حلي الشخصيه بانك انسانه جزائريه وعشتي في المغرب، نفترض بانها جزائريه. واش السبب اللي وصلها تتكلم هذا الكلام بانها تريد الهروب الى اسبانيا من سبه الفقر؟ نفترض بانها جزائريه ليست مغربيه كما يقولوا هم. طيب وش هو اللي وصلها باش تهرب؟ شدة الفقر، شدة الجوع، البطالة، الغلاء في المعيشة. هذا هو الأمر الذي يجب أن يطرحونه المغاربة، إخواننا المغاربة، على طيب هل بلدك تستهدف المغرب فيها فكريا إعلاميا؟ لا أسعد، هذه ما كاش منها أسعد. هذا كلام تيك توك، والله العظيم يا أسعد. شوف علاش قلت لك كلام تيك توك ليس بمصدر. لا بزاف هنا الإنسان، شوف بزاف منهم هاد الناس اللي طايحين في واحد البؤرة ما قديش يخرجوا منها. قال لك التيك توك سيتادير زعما عنده منه المعلومات وكل شيء. هي الجزائر هي اللي تستهدف المغرب. فاش نستهدف المغرب؟ انا المغرب راه حاصل في الامور تاع، ربما كون نديروا تحليل على هذا تاع هذه اللعبه اللي قاموا بها تاع الهجره، الهروب الجماعي. ربما تنظيم كاس افريقيا ما قدوش عليه، داروا هذه اللعبه باش ما ينظموش لا كوب دافريك عندهم في المغرب. هذا ما كان. ولماذا لا تقول ان هذا عمل مدبر لافشال الفعاليه هذا الافريقيه؟ شوف انا اعطيتك على حسب الفكر نتاعي والنظريه نتاعي اسعد. انا ماشي محلل سياسي هنا باش انا اعطيتك على حسب الفكر تاعي. ربما قاموا هذا. لا يعني انا فكرتي اقرب للعقل، انه يعني قبل كاس افريقيا يقوم يعملوا هذا القلاقل حتى يفشلوا المغرب في تنظيم هذه الفعاليه. هذا اقرب الى الواقع. لا اسعد، العكس وبالعكس، والعكس صحيح. النظام، شوف احنا المغرب احنا ما نستشفوا فيهم، عندهم نقائص بزاف كما نقولوا الغلاء المعيشه، هي راها بارتو هذا الغلاء. بصح في المغرب راها زعما الظروف مزريه، نهضروا الحقيقه، ظروف مزريه، لا في المعيشه لا في العمل لا في كل شيء. طيب حتى لا نطيل، انه عندي ناس طالبين قسط كثير، ابقى معي لو سمحت. شكرا اسعد، شكرا. لا ربما ننزل اسعد. ايوه انا اقصد، اسمح لي اخذ مكانك لشخص اخر. شكرا لك. شكرا. الاخ سالم عبد الفتاح، تفضل اخي الكريم. مرحبا بك اخ اسعد، اهلا وسهلا، تحيه ليك ولمشارك البودكاست. مرحبا ولمتابعيك الكرام. والله شوف، هو اذا اردنا ان يعني نحلل الخطاب السياسي والاعلامي لكلا البلدين، بالفعل يجب ان نفرق بين الخطاب الرسمي، خطاب الدوله، وما بين يعني خطاب الاعلام ايضا المستقل، ثم ما يروج في مواقع التواصل الاجتماعي. طبعا هناك فرق كبير يكاد يعني يصل حد تناقض ما بين الخطاب الرسمي المغربي والخطاب الجزائري، والخطاب الرسمي الجزائري، لانه كما هو معلوم الخطابات المؤشر الاهم، الموجه الاهم بالنسبه للدوله المغربيه هو الخطابات الملكيه. الخطابات الملكيه دائما تصر على اليد الممدوده، دائما جلاله الملك يصر على تجاوز الماضي، على يعني بناء، على التاسيس لعلاقات وطيدة ما بين البلدين، على يعني يطمئن الجانب الجزائري، يقول عن أنه لن يأتيهم أي ضرر من المغاربة، يعتبرهم إخوة، يخاطبهم بلغة العقل. لكن المغاربة لا يلتزمون بهذا الخطاب.
لا نستطيع أن نعمم، لا نستطيع أن نعمم. لا أنا أقول لك مواقع التواصل الاجتماعي 90% يقولون مع احترامنا للملك لا نريد جزائر ولا يد ممدودة ولا نصالح. أنا سمعت واحد يقول قبل يومين والله حتى لو جاءني الملك محمد السادس شخصيا يقنعني أن أحب الإنسان الجزائري لن أحبه. كذا يقول، هكذا مغربي. هذا رأيه الخاص يحترم ويقدر له. المناخ يعني الحقوقي والديمقراطي في المغرب يكفل حرية التعبير، ومن حق أي كان أن يكون له رأي خاص في العلاقات المغربية الجزائرية. لكن لدينا مؤشر واضح للخطاب الرسمي وهو الخطابات الملكية. أما الخطاب الشعبي فبالتأكيد قد تغلب عليه الشعبوية. هذا يعني ليس غريبا أن يكون الخطاب يعني رائج في التواصل الاجتماعي تغلب عليه الشعبوية. لكن الإشكال هو دولة تتبنى الخطاب الشعبوي، هذا هو الإشكال. دولة بجلالة قدرها دولة تتبنى الخطاب الشعبوي رسميا، خطابها غير عقلاني. فكك هذه العبارة أخي سالم. أنا سأعطيك أمثلة واقعية. كيف على أنه مثلا حرائق اندلعت في الغابات، حرائق موسمية لأسباب طبيعية اندلعت في كل بلدان البحر الأبيض المتوسط، من إسبانيا مرورا بإيطاليا مرورا باليونان بسوريا بتونس بالجزائر بالمغرب. الدولة الوحيدة التي تعتبر أن هذه الظاهرة الطبيعية تعتبرها مؤامرة خارجية وتتهم فيها إسرائيل ودولة مجاورة كما وصفتها من شمال إفريقيا في كناية على المغرب. الدولة الوحيدة التي سيست هذا الموضوع هي الجزائر. إذن نحن أمام دولة تتبنى خطاب شعبوي، وهذا خطير لأنه يؤشر على أزمة داخلية. وبالعودة إلى مسألة المؤامرة، أنا أعتقد على أنه أكبر مؤامرة تحاك ضد الجزائر هي تلك التي يحيكها النظام الجزائري. لأنه كما هو دعني أحيلك على مسألة في التحقيقات الجنائية. على ماذا يعتمد؟ يتم البحث عن المستفيد. إذا وقعت جريمة ولم يتم التوصل إلى مرتكبها فيبحث عن المستفيد من هذه الجريمة. اليوم نحن أمام جريمة ترتكب في حق الجزائريين، في حق عقولهم، وهي تمييع هذا الخطاب السياسي وإذكاء الضغينة وخطاب الكراهية ويعني شيطنة الآخر وإحداث القطيعة ما بين بلدين جارين وما بين امتداد إنساني وحضاري وتاريخي. ومن يرتكبها نظام. نعود لمشكلة في اعتقادي لا يمكن فهم هذه المعضلة سوى بتفكيك مسألة مشروعية النظام. لأنه إذا كان هذه اللغة العقلانية والحضارية التي يتحدث بها عاهل البلاد نابعة من مشروعية النظام المغربي ومن قوة مشروعية الدولة المغربية ومن حالة الاستقرار، في حين نحن أمام نظام هش في الدولة الجزائرية، نظام لا يتمتع بأي مشروعية، لا تاريخية ولا عقلانية ولا مشروعية منجز. أنا أؤكد لك على أنه في المغرب المغاربة هم موالون للعرش. العرش هو خارج أي نقاش، هو مسألة إجماع بغض النظر عن مسألة الانتخابات وعن صناديق الاقتراع وفي المغرب يعني الخطاب، حتى الخطاب يعني مسألة سبتة مثلا، صحيح هناك من يحيل المؤامرة الخارجية، مسألة الهجرة السرية، ولكن هناك أيضا نقاش يحيل على الشأن الداخلي وعلى التدبير وعلى الحكومة وعلى يعني على مسألة التدبير. اليوم أداء الحكومة هو محل على المحك، هو محل نقاش، بخلاف مثلا الجزائر اليوم أولا النظام لا يتمتع بأي مشروعية تاريخية، هو نظام يركب على مسألة الثورية، على الخطاب الثوري والثورة وإلى آخره، وهي مسألة متجاوزة. ثم هناك مشكلة تتعلق بالشرعية المؤسساتية، لأنه هو أولا كان نظاما عسكريا انقلابيا منذ الثورة، ثم جابها مشكلة انقلاب آخر في مطلع التسعينيات وحرب أهلية وانقلاب على مخرجات العملية السياسية، ثم اليوم هو يشتري السلم الاجتماعي ويشتري السلم الأهلي من خلال البترودولار. وفي كل مرة ينخفض فيها النفط، تنخفض فيها أسعار النفط، نجابه بقلاقل داخلية وبآخره. واليوم حتى في الانتخابات الأخيرة قبل أسابيع قليلة يعني أرقام متضاربة ونسب مشاركة متضاربة ومعدلات يعني متضاربة، والرئيس نفسه يعني يشكك في أداء لجنة الانتخابات، وهذه سابقة على الأقل في الجزائر. وبالتالي لا يمكن فهم الخطاب السياسة الخارجية لأي بلد دون العودة إلى الوضع الداخلي، لأن هذا الأداء في السياسة الخارجية هو انعكاس، هو مرآة عاكسة للوضع الداخلي.
إذا كان الخطاب الخارجي متشنجا، هناك أزمات مع المغرب، مع مالي، مع النيجر، مع ليبيا، حتى مع تونس، هناك مشكل حتى مع روسيا الحليف والمزود بالسلاح. أنا في اعتقادي كل هذه الأزمات في السياسة